هذا اخويا. بغيت غير نقول لكم حاجة وحده ونمشي بحالي. المخزن حاليا دابا المخزن في اضعف I know, I know. اضعف مرحلة كيدوز بها المخزن وكدوز بها العصابة هي دابا. اقسم لكم يمينا ما كينعسوا، اقسم لكم يمينا الى حيت علاش واحد كتب تدوينه فيها سطر كتنوض الجيش وتنوض المخابرات. يعني شنو؟ الا ما كنتيش خايف خليني نهضر، خليني نخرج نعبر، خليني نكتب نقول داكشي اللي بغيتي. مادام كتهاجمني يعني خايف مني، ما قدرتيش توصل لي مشيتي لعائلتي، ما قدرتيش توصل لي مشيتي للدراري صغار، يعني انك خايف مني. يعني ان انا بوحدي، عزوز بوحدو، سلطان بوحدو، كريم بوحدو، يرعبون دوله، كيحركوا دولة عباد الله. كتقول لي انت باغي تواجه الجزائر وباغي تواجه اسبانيا؟ قد تواجه حتى واحد، جوج، ثلاثه، اربعة د الناس عباد الله، غتواجه دوله. يعني هذوك الا بقاو التناظر غيجيو يخراو عليك تما في وسط الرباط. فهادشي انا كنزيد نعاود نطرح نفس السؤال: هل هناك رجل عاقل في وسط ديك الدولة ينوض يجمع هاد الخرا؟ لان البلاد خاصها راجل صافي، راه ما خاصها لا فلوس لا ثروات لا حتى حاجه، البلاد خاصها راجل اللي يحكمها. سالينا من الاخر وتحياتي لكم.